مؤخرا كريستوفر نولان كيصور واحد الفيلم سميتو الاوديسي في ورزازات. اللي ما عرفش كريستوفر نولان هو واحد المخرج معروف اللي هو دار الفيلم ديال انسبشن. انا كيعجبوني الافلام ديالو. ما عرفتش انسبشن، ما فرجتش انسبشن، انت ما عندكش مع الافلام، ما عندي ما نقول لك. وهاد الاوديسي قال لك باغي يديروا بلا CGI، وهاد القضية ما فهمتهاش لحقاش اصلا اوديسي شبعان خيال علمي، فهمتيني؟ ما فهمتش كيفاش غيطبقها، ما فهمتش. كنتسناو نشوفوا واش هاد الروينه غيدير لينا، mais I'm excited to see. نبدا نعاود لكم شنو هو هاد الاوديسي. انا اي حاجة عندها علاقة بال Greek mythology وكذا كتعجبني، اموت انا، فهمتيني؟ يعني انا غادي نعاودها لكم حيت انا وحده من القصص اللي كتعجبني. كتبدا القصة مع واحد البطل اللي سميتو اوديسيوس. في لاتين كيقولوا لي اوليسيس، نقولوا لي حنا تاع عبد القادر ما كيهمناش، انا فمي كتجيني اوديسيوس خفيفة في الفم. هاد اوديسيوس كان ساكن في واحد البلاصة ديال اتيكا مرتاحة، مجوج بواحد الساطا في سرا سميتها بينولوبي، وكيقولوا في سرا لحقاش الناس كاملين في ديك اتيكا كانوا مزعوطين فيها في ديك الوقت وحاسدينو عليها. عايش مرتاح بخير، والد معاه واحد الولد. هذاك الولد كتمشي ليه سميتو، غنحاول نكتب لكم هنايا واحد سميتو شي مكسيكيه، فهمتي، واحد سميتو بوكسا. عايش معاه مرتاح بخير. واحد النهار غادي يجيو عنده طرواده، الناس اللي باغيين يديروا واحد الطرواده الاغريق، كيقولوا شوف انا نتحاربوا في واحد الحرب، وانت راه معروف عليك الحكمة، معروف عليك الذكاء وكذا. وهاد القضية راه معروفة على اوديسيوس. هاد اوديسيوس كان هو بو العقول ديال ديك اتيك، فهمتي؟ ولكن ما كانش عنده صحة. اكبر دليل ان ما كانش عنده صحة ان واحد النهار كان في واحد الغابة كيصيد، وجا واحد الحلوف ومحنو ديال بصح وضربو في رجلو كاع وخلى ليه واحد الضربة اللي عمرها برات. علاش عاودت لكم هاد ال détail؟ غادي نفعنا من بعد وانا غنقول لكم علاش. خونا الجوج ديال الاسباب ما بغاش يمشي معاهم الحرب، قال لهم لا انا ما غاديش نمشي، مالي تفروحت. السبب الاول هو انه ما عنده صحة، والسبب الثاني اللي كان مهم بزاف هو انه قبل كان شاف واحد الشوافه، وهاد الشوافه كانت خرجت ليه واحد النبوءة ديال انه الا مشى للحرب ولا خرج من ديك اتيكا كاين واحد الفرصة انه غادي يتغرب وما غيرجع على 20 عام ولا اكثر حتى بنادم انه ينساه، وهادشي لا رجع كاع. هاد القضية زراتو، ومن سمعت ان كاين الحرب قال لا مالي على الروينه وتصدع الراس وكذا، قال لهم انا ما غاديش نمشي. ولكن ماشي ساهل تقول لهم ما غاديش نمشي. خونا طاحت لي فكرة ما حسن وانا يدير فيها هبل تربح، دار راسو مسطي، عاد مسطي كينوض كيدير راسو حلوف هادي بحال هكا كيسرح سارح ومبغي يسرح حتى بنادم معاه، فهمتي؟ ولكن هما ما دازش عليهم الدكاكه، قالوا هاد خونا طاور بغا يطلع علينا. واحد النهار داروا ليه واحد القالب، شدوا ليه ولدو ربطوه ليه في بلاصة ديال الحرش، وقالوا ليه كتعرف تحرث؟ قال لهم كنعرف نحرث. قالوا ليه وحرش هاد الارض. خونا شاف ولدو وقالوا ليه شوف الحمق راه ما كيعرفش شي حاجة سميتها ولدو، غنكون واضح معاك صافي، غيرها البطل غتحرك تكرفس معانا. قال لهم لا اله الا الله، صافي عاقوا به، مشى معاهم لديك الحرب ديال الطرواده. وعلاش تسمات حرب ديال الطرواده؟ لحقاش هو اللي كان طاح لهم هذيك الفكرة ديال انهم يصاوبوا العود من العود، تريك هاد اللعيبة ديال العود من العود، عاود من العود، ويدخلوا وسط منها ويعطيوها هما كهدية. اش نعاود لكم على هاد الحرب ديال الطرواده، ويخرجوا من العود مني الاخرين ما يتوقعوهمش ويهجموا عليهم. هاد الفكرة كانت ذكية وهي اللي خلاتهم يربحوا ديك الحرب. ومن هاد الفكرة كان هو اوديسيوس هو براسو. هاد العود ديال الطرواده كانوا طلعوا عليه بزاف ديال الميمات، غندير لكم شي ميم هنا ولا هنايا. راه هو ديك من بعد كاع ولا واحد الفيروس سميتو ال Trojan. الكلمة ديال ال Trojan جاية من هاد العود، فهمتي؟ كتدخل شي حاجة اللي انت ما كتبانش لك، كتبان لك انت anormal، ولكن هي راه وسط منك كاين شي قالب. داكشي باش جات هاد الكلمة. سنة الحرب، بنادم فرحان، اوديسيوس دار حمر لينا وجهنا، فهمتي، في ديك الحرب وكذا، وكان القائد ديال واحد المجموعة ديال الناس اللي مشى بهم تما. ومني كانوا راجعين خدا داك الطاقم ديالو وكانوا غيركبوا في ال bateau، ويطيح ليه واحد الفكرة، قال لهم علاش حنا غنمشيو نيشان نجي نجمعوا الغنائم، نديروا فهمتي الحيسه لداكشي اللي كاين تمايا. جمعوا شي ذهوبات، جمعوا شي بركة لقاوها تما، طلعوها في ال bateau وبقاو غاديين بها. من بعد غادي يدوزوا على واحد القنت، وذاك القنت كانوا فيه شي وحدين اللي متوحشين، ومني شافوهم ما عرفوهمش بانهم هما كانوا في الحرب، ولكن كيتصحابوهم هما قراصنة، وتبعوهم باش يقتلوهم. واوديسيوس علق هو العشيرة ديالو العذاب الشديد في هذاك ال bateau، بقاو غاديين. والاسف ال bateau كان متقل بزاف بداكشي اللي كانوا هازين، وحسوا بان الرحلة ديالهم غتصعب. وطاح ليه الفكرة قال اجي علاش انا ما نلوحش شوية من هاد الدوات اللي متقلين به في البحر. خونا شدو باش بقى كيشير بهم هكا في البحر، الالمان طط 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 طط. وشكون غادي يطلعوا؟ طلعوا matérialistes ديال البحر، وهما حورية البحر. غادي يطلعوا بقاو يشدوا هذيك الداب، طلعوا الفوق بقاو كيخرجوا لل surface كيجمعوا دوك الذهوبات ويضحكوا وتابعين هذاك ال bateau كيغنيو وكذا. وتساق الخبار، ساق الخبار ليه سميتو بوسايدن. بوسايدن هو اله البحار في ال Greek mythology. ويقول لك حتى خونا شفتو بحال دار لي الساطات وبدا كيعيق عليه بداك العاقه ديالو وكذا، شكون هاد خونا هذا؟ قال لي راه اوديسيوس. والله بوف صيفط عليه واحد الماج، بقاو كيلعبوا بداك ال bateau بحال هكاك في اليمين وفي اليسار. من بعد داك ال bateau غادي يبقى غادي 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 بواحد التماره حتى غيطيح في واحد الجزيرة اللي هي اول جزيرة غادي يطيحوا فيها، سميتها Lotus Eaters Island، اللي هي بالترجمة ديالها هي ديال الاكلين ديال لوتيس، وقيلا كيعنيو بها لوتيس ديك الورده. هبطوا في ديك الجزيرة والناس تما الله يعمرها ضيفوهم، وكلوهم، شربوهم، ضحكوا، النشاط. وخوتنا مع الوقت ولفوا ديك البلاصه، واللي خلاهم يولفوا كثر هو واحد خونا تما اللي كان مرود وسميتو مورفيوس. هاد مورفيوس كان عنده القدرة انه كيتلاعب بالاحلام ديال الناس، كان كيدخل وكيدير لهم احلام زوينين باش عمرهم يخرجوا من ديك ال island. وهما كانوا مرتاحين بزاف لدرجة انهم واكلين، ناشطين، ضاحكين. هذا هو الروتين ديالهم اللي بقى كيتعاود. كلهم تقولبوا وكانوا كيحسوا بواحد الشعور اللي euphorique، بحال تقول ضاربين لاكسطا في ديك ال island. من الاخر مرتاحين وها كيضحكوا، كيخراو بالضحك وما باغينش، وكتنعس وكتحلم انت ب la vie en rose. وانو اوديسيوس مسخوط الوالدين ما كانش كيحلم، حيت لحقاش ما دازش عليه هذاك، ما كانش كيأثر فيه داكشي ديال مورفيوس. ونوض واحد النهار ويقول لهم: الاخوان، واقيلا راه عندنا واحد الخربه اللي خصنا نرجعوا ليها، وهاد الجزيرة انا ما كرتاحش ليها وغنبقاو حاصلين فيها، وقيلا حتى طرانا شي مشكل. قالوا لي: لا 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 لا، شنو هو؟ وانا بقى شحال هو كيقنع فيهم وقال لهم: تبعوني، انا راه درت ليكم، انا راه تنبغي لكم الخير. طط طط طط. جرهم بزز، حيدهم من ديك ال island وطلعوا لل bateau. ومن يطلع معاهم من ال bateau ديالو عرف بان غادي يقدروا يغدروه ولا شي حاجه، لحقاش ال bateau ديالو ما كانش فيه لا ماكله لا والو، كانوا عيانين، ولكن كان شي في المصلحة ديالهم. بقاو غاديين في ذاك ال bateau وقال لهم: شوفوا الاخوان، calme، انا غادي نلقى لكم شي جزيره، غنهبطوا، غنقصيو مرتاحين، خليو عليكم ديك الروينه وداك الشيء كامل. اقرب جزيرة غادي نطيحوا فيها، من الاخر غنهبطوا فيها، غادي نقلبوا على رزقنا. بقاو غاديين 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 بداك ال bateau، فهمتي، الايام وما يطيحوا في اقرب جزيرة اللي كانت واحد الجزيرة ديال ال Cyclops. واللي ما عرفش شنو هو ال Cyclops، ال Cyclops هو واحد الكائن اللي عنده عين وحده وهو عملاق، واحسن حاجة واحسن قص كيعجب هاد ال Cyclops هو بنادم، كانيبال، كياكل بنادم. وهاد ال Cyclops اللي من زهرهم كان تما، ملي كنقول زهرهم دايرة سخريه، تلقى زهر انه كان ذكي بزاف. ال Cyclops معروف من الذكاء، ولكن خونا كان ذكي بزاف، وكان عنده واحد القالب كيديرو باش كيجرب بيه بنادم. كان كيشد البهايم وكيحطهم يتشواو مزيان، وديك الريحة اللي كتطلع، اي واحد تيز، فهمتي، ميت بالجوع، كيبقى تابعها، تيدخل عنده تما كيفرس ليا البني ادم. وهادشي اللي كان دار الطاقم ديال الاخر، لحقاش مني هبطوا شي وحدين من الطاقم باش يتقفاو شنو كاين تما في ديك الجزيره، ما رجعوش. وملي كيهبط اوديسيوس كيلقى بان كان منهم شي وحدين، وشي وحدين حبسهم في واحد القفز تمايا. بقى اوديسيوس كيفكر كي غندير تنفك هاد الكوارث اللي جايين معايا، ويطيح ليه واحد الفكرة انه يدير راسو هو خدام عنده، فهمتي، خدام عندك Cyclops. المهم مشى تنكر وبدا كيسقي الخمر لهاد خونا اللي كاين. علاش كيسقي الخمر؟ كيكب ليه الطاسه، من الاخر كيكب ليه الطاسه بحال هكا. الاخر كيسكر مع راسو ويشوف يقول لي جنة بن ماشي داك شكون جا؟ ويقول لي: انا no man. هاد السمية ما عندها حتى معنى، بحال هكا تقول ماشي راجل. المهم no man، ما عليناش. كيطيس معاه مرتاح، بق بق بق. خونا بقات جاب الكاو. اوديسيس قال صافي هادي الهوته، هز واحد الخشبة قبل العين ديالو، والاخر ناض مفزوع شنو هو، وبدا اي حاجة حدا كيهرسها، اي حاجة حدا كيرفسها، وعيط على العمالقة ديالو. اوديسيس طاح ليه واحد الفكرة ديال ان هاد العمالقة راه كلشي من الفوق كيبان لهم داكشي صغير، والحاجة اللي كانت تما بزاف هما البهايم. طاح ليه فكرة انه يلصق الطاقم ديالو، يعلقهم بحال هكا في الكرش ديال الحولي من التحت ويهرب بهم، حتى كاع تحسوا ولا شافوا العمالقة من الفوق الحواله كيبان لهم غير الصوفه. خطه نجحات، غادي معلقين، غادي خارجين بحال هكا لجهة السفينه. طلعوا للسفينه، وهنا اوديسيوس شوية خلط، فهمتيني، ويقول لي: شي انت كتحكر علينا حنا، والله ما عرفتش الرجولة شي، انا هو اوديسيوس. الاخر دار عليك قال لها: كيفاش اوديسيوس؟ سمع السميه. غادي يمشي غيتشكل باه، وقال له شكون هو باه. باه هو بوسايدون. بوسايدون déjà طالع عليه هاد اوديسيوس في الكيري ديالو، وناض خونا تا هو كمل ليه الباهيه ويقول لي: شوف، خلي لي هذاك، انا راه محلف عليه. انت كيفاش هاد خونا جا الساطات ديالي انا، دابا شوية يجي لك انت بغيت يقبلك عينك، بغى يطغى علينا هذا، بلاتي تنحصلو. اوديسيوس ضرب تماره وبقى غادي في البحر مع الطاقم ديالو، واخيرا غيطيح في واحد الجزيرة اللي ما غاديش يتكرفس فيها بزاف، والجزيرة غيكون فيها ايلوس شي سميه بحال هكا، واللي هو اله ديال الرياح. غادي يتلاقى معاه وغيعاود ليه كيف شنو دوزو في الحرب، وغيعاود ليه التماره وداكشي اللي تكرفسوا عليه وشنو واجهوا Cyclops وداكشي كامل. خونا غيبقى كيخرع عليهم بالضحك، يقول لهم: والله الا عالم نتومايا. غادي ياكلوا، غادي يشربوا غير زردوا، وغيبقى واحد ال période طويلة معاهم مرتاحين باش يرجعوا الطاقة ديالهم. وقبل ما يمشيو غادي يجي ايروس غيعيط ليه على اوديسيوس ويقول ليه اجي الفاطال، اجي نقول لك واحد الحاجة في ودنك. هاكا هاد البركه، البركة pretty much هي واحد الخنشه مخشنشه. قال لي شوف هاد الخنشه راه جمعت لك فيها كاع ديك العجاجه وداك البرد اللي غادي يعذبكم في البحر، انا جمعتو لكم في هاد الخنشه وراه مسوده مزيان، شوف ما تحلها ما تقرب ليها، امانه عندك حتى توصلوا نتوما لاتيكا وديك الساعة حلها. خونا دا ديك الخنشه، طلعوا لديك ال bateau وبقاو غاديين الطاقم. اولا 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 واحد الوقيته واحد جوج من الطاقم غادي يقولوا كيفاش هاد ال plan، خونا جا دوا معاه بينو وبينو شوية عطاه خنشه، ياك ما عطاش شي بركة حنا باش يتقاسم معنا، حنا الدب اللي عندنا حنا في البحر وغادي ضاربين مع تماره واللوطيس مطلعنا منها، فهمتي. خلاو تنعس وكان صعيب انهم يحيدوها ليه لحقاش خونا كان كيوسدها كيفيق بها. هادشي علاش اصلا دخلهم الشك، غادي يحيدوها وغيحلوها، من غيحلوها غادي يلقاو فيها غير العجاج وغتبقى كتلوح هذيك العجاج هذيك ال bateau. وفين غترجعهم؟ غترجعهم ايلوس وغيقولوا ليه شوف اودي راه طرا لنا واحد المشكل غدروني حلوها ليا. غيقول لهم شوفوا الاخوان غيروها، وما غاديش يعاونهم وغيقرروا انهم يكملوا الطريق ديالهم عاوتاني من عنده بوحدهم. وهاد المرة غادي يديهم لواحد الجزيرة اللي ما كانتش بعيدة بزاف، كنقول لكم ما بعيداش بزاف بحال هكاك معاهم، المهم ما بعيداش بزاف وصافي. وفي هاد الجزيرة غادي يهبط واحد باش يشوف شنو كاينه الدعوة، ولكن ما غيرجعش، ويهبط ثاني وما غاديش يرجع. غادي يهبط اوديسيوس وغيقول ويلي فين هاد غبروا هاد الجوج، ومني غادي يدي مع الطاقم ديالو كدا غيلقاو تما واحد المراة، وهاد المراة هي سحاره ولكن ما غيعرفهاش هما في الاول. غادي يترحب بهم وغضايفهم ويقول لها شوفي واش شتي عشرانه اللي توضروا علينا، غتقول لهم انا ما كاين عندي والو هنا، عندي غير شي حلالف وشي بقر وشي لعيبات هنا في الفيرما، vraiment داكشي اللي كاين طلقوا شي حيوانات. غادي يحط لهم الماكلة، خوتنا اللي معاه غيطيحوا فيها عميين حيت لحقاش لكم الجوع، هو ما غيقصيش. علاش؟ حيت لحقاش كان مشطون وعنده واحد المسؤولية ان الطاقم ديالو هبط وما لقاهمش وبقى مبرزط بهاد الفكرة. وهنا طرات واحد اللقطة اللي فكرتني في واحد ال animation، في animation سميتو Spirited Away. هو هذا خوتنا بقاو كياكلوا بزاف ولاو حلالف، وفي ال moment اللي ولاو ما فيها حلالف غادي يجي واحد خونا اللي سميتو هيرميس. هاد هيرميس كان هو المرسال ديال الالهة، فهمتي، كيجيب تبرقيقات، كيجيب رسالات من هنا رسالات من هنايا. قال لي اسمع راه عشرانك راه ولاو حلالف، وانت غندير معاك واحد المزيان، غادي نردك عندك واحد البركة انا ما ياثرش فيك السحر ديالها، ولكن ما خصكمش تطوروا وجلسه هنايا. خونا كيرجع عند السحاره كتبقى مني منك بوب بوب داكشي ديال هاري بوتر، ما كيقدرش السحر ديالها فيه، ومع الوقت كتزعط فيه، تقول خونا يا اما غيكون الهه يا اما غيكون سحار بحالي بحالو. وكتعطيه واحد ال promesse هو انا شوف المعلم يا اما المهم ماشي promesse، ماشي ما قالت لي يا اما، ولكن عطاتو واحد الوعد ديال تزوج بيا وغادي نرد لك عشرانك بنادم كيف ما كانوا. خونا تزوج بها، شوف راه حنا عطانا شهر 4 اغراق في ديك الوقيته راه عطاهم 99، تزوج ولد مع راسك، غادي تزوج بها وغادي ترد ليه الطاقم ديالو بنادم عادي كيف ما كانوا، وغادي يضربوا معاهم واحد العام تمايا، العام ولا اكثر ما عرفتش، وغادي يولد معاه واحد الولد. ومع الوقت غادي يجيو عنده دوك الطاقم اللي كانوا معاه ويقول له شوف انت دابا عايش مرتاح هنايا، معاك مرا معاك ولد، واكل شارب، حنا راه عندنا عائلة، فهمتيني، نرجعوا لاتشي كنغيروها شوية. خونا تفكر مرتو تفكر ولدو ويقول عندكم الصح واقيلا خاصنا نغيرها. مشى عندها قال لها راه خاصنا نحركو، قالت ليه ماشي مشكل، بامكانك زعما تمشي في حالك. وعطاتو واحد النصيحة قبل ما يمشي، قالت ليه شوف قبل ما تمشي انت راجع دوز لواحد البلاصة اللي كيسميوها عالم الموتى، ال underworld. هاد البلاصة غتلقاها في الطريق ديالك وغادي تنفعك بزاف، لحقاش غتلقى فيها بزاف ديال الموتى تما اللي يقدروا ينفعوك، يعطوك زعما خداع كيفاش تقدر تسلك ولا تعرف غير الطريق، لحقاش راه كيقول لك ما ديك الساعة غاديين هما. صافي كيمشي هو وكيقرا انه يدوز على ديك ال underworld وكيوصل ليها، ومني كيوصل ليها كيلقى واحد الحواله تما اللي الصوف ديالهم كحل، كيذبحهم وكيخوهم في واحد الحفرة تمايا. علاش؟ لحقاش الموتى قال لك في الاغراق راه كيعجبهم هو الدم، وبقاو هما كيرفسوا ليه على داك الدم، خرجوا الموتى كاملين. تلاقى مع بزاف ناس كيعرفهم، شي وحدين اللي ماتوا معاه في الحرب وتحلفوا عليه، قالوا ليه اودي هذه طريقك لاروب. وتلاقى مع بزاف، وتلاقى من تما واحد الشخص اللي vraiment حكيم، اللي غادي يقول لي شوف انا نصيحة مني، راه غادي توصل لواحد الارض، وهاد الارض راه فيها اله ديال الشمس ديال هيليوس، وبكل روح رياضية راه عنده واحد البهيم تما، حاول ما تقربش ليهم ووصي الناس اللي معاك انهم ما يقربوش ليهم، هادشي راه غادي يخرج عليك غير بالمشاكل. خونا صافي خدا هاد النصيحة وتلاقى تما مع واحد المراة من المدينة ديالو اتيكا، وغتعاود لي على واحد ال plan اشنو طرا لولدو واشنو طرا لمرتو، وانا نعاود لكم من بعد اش طرا لمرتو واش طرا لولدو فاش هو كان غابر. وغيتلاقى مع واحد خونا اخر اللي شوف كل واحد كيتلاقى معاه كيعطيه واحد اللعيبة، كيقول لي منين غدوز وشنو غتلقى في الطريق وكيفاش خاصك تواجههم. وهاد النصائح اللي عطاوه vraiment عاونوه، حيت لقاش مني من بعد مني حرك معاهم اول بلاصة غيدوز منها كانوا فيها les sirènes. sirènes هما واحد الكائنات اللي دايرين بحال النسوره، وهما عيالات عريانين ولكن عندهم جناح ديال النسوره وعندهم المخالب طوال وكيغنيو زوين. وهاد الغنى ديالهم كيغنيو زوين لدرجة انك انت تقدر تبقى غير ساهي فيهم وكتشوف تبوغيصه كي دايرة. مني كانوا دايزين قال الطاقم ديالو شوفوا غندوبوا الشمع وغنسدوا به ودنينا وغندوزو من هنا وما غنسمعوش الغنى ديالهم، حيت الغنى ديالهم تما فين كاين القالب هذاك هو اللي كيخليك انت تزعط فيهم وتبقى تابعهم. من بعد غادي يديروا داك الشمع وهو غادي تشد ديك الطريق يقول انت كيفاش ال plan، انا هو الشاف ديالهم وانا دايز من حدا الساطات وزعما كيسمعوهم كيغنيو وكيتزعطوا، انا بغيت نسمع حتى انا فهمتيني. ويطيح لي واحد الفكرة قال لهم انا شوفوا انا غادي نحيد الشمع من ودنيا وانتم غادي تربطوني في ال bateau، وحاولوا انني ما نفكش القيود ديالهم ونبقى مربوط في هذا ال bateau باش نسمع اش كيقولوا هادو. قال لي صافي يلاه الشيف aye aye captain. ربطوه تما، هو داز من حداهم وكان الصوت ديالهم vraiment seductive، وبقى كيجروا عندهم لواحد الدرجة انه قطع القنبه ديالو وعاوتاني ربطوه وبقاو مدابزين معاه حتى فاش داك الصوت من ال bateau ديالهم فات ديك المنطقة اللي كاينين les sirènes كيتلفتوا كيلقاوهم déjà تيفرسوا في شي وحدين من البحارة اللي كانوا طاحوا في داك القالب وصافي. دازو هاد العقبة. من بعد كيبقاو غاديين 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 وكيدوزو من المرحلة ما عقلتش شحال ديال الكوارث دوزو في الطريق. من بعد غادي يواجهوا واحد جوج ديال المخلوقات، واحد فيهم عنده 6 ديال الرؤوس وواحد فيهم وحش اخر. هنا déjà كان واحد من الموت عطاه نصيحة كيفاش يواجههم. هذاك اللي عنده 6 ريوس كان يا اما غياخذ 6 من الطاقم ديالو غياكلهم ليه، يعني خصو يضحي ب6 من الطاقم ديالو يتلاحوا في البحر باش يقدروا يدوزوا، يا اما غادي يمشيو يواجهوا الكائن الاخر اللي في الطريق الاخرى، وكان هناك فرصة انهم يموتوا 90% انهم غادي يموتوا فيها. اوديسيس بحيث هو بالعقول وعارف اش كيدير قال لهم شوفوا 6 منكم غيغيروها، ضحاو ب6 منهم، بقاو بشوية من الطاقم ودازوا من ديك الاراضي. هنا بحال توضروا لحقاش الطريق طوالت بزاف، وانا كنقول لكم راه داز العام الاول الثاني الثالث و déjà هادشي دروينا كامل و déjà الحرب ما عليناش. بقى غاديين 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 غاديين، ومن بعد غتبان واحدة من العلامات ديال انهم دخلوا الارض ديال هيلوس. هيلوس هو اله الشمس. كيدخلوا الارض ديالو كيقول لهم شوفوا انا غادي نجمعكم قبل ما توضروا هنايا، بغيت خصني نقول لكم واحد النصيحة، وياكم تاكلوا اللحم اللي كاين هنا ولا تذبحوا شي وحده من الحواله اللي كاينين هنايا ولا البقر اللي كاين هنايا، لحقاش راه غادي يغضب علينا اله الشمس وحنا ما قادرينش على هادشي كامل. قالوا لي شوف ما عندك مناش خاف، راك انت تحزمتي بالرجال، غادي يمشيو وغادي يبقاو كيجمعوا غير الربع اللي كاين تما، les champignons العباد الخضراء التخربيق كيبقاو كيطيبوها. ودازت الايام وهما هذيك الطريق غادا وكتقال وهما غير جالسين كيرتاحوا في ديك البلاصة ديال ايلوس. واحد الوقيته غطلع لهم ديك الماكلة في راسهم ويقولوا مالنا حنا حواله بهيم كنضربوا في الربيع. غادي يخليو في واحد الليلة غينوضوا واحد جوج وميتين بالجوع في ال bateau، يقول لي شوف كذبش لك راه هنكني الجوع، كاين شي بوكاديو في الثلاجة، يقول لي شوف ما كاين والو، ولكن راه دوك الحواله بانوا لي بنان تمايا، غادي نمشيو غنزربوا على شي حاول. قال لي راه الشاف قال لنا ما نمشيوش، قال لي شكون باش غيعرفها. خلاوه تنعس ومشاو خونوا واحد من دوك الحواله وذبحوه وشواو. مني غينوض اوديسيس في الصباح كتبان ليه الريحة ديال الشوا وديك اللحمة مشتش، كيقول لهم ويلي شنو هادشي؟ كيقول لي شوف ما تكونش خايف، هادي راه واحد الغزالة كانت البارح شفناها وتبعناها وصيدناها وما عندها حتى علاقة بالبهايم. خونا ويقول لهم ويلي بصح، يقول ليه ويلي ترك الرجال اصاحبي. مشى بقى كيقصي معاهم، ضرب معاهم اللحم مزيان. في هاد الوقيته شكون هو كان عاس عليهم واحد سامع هاد الاخبار كاملة؟ هيليوس. هيليوس مع هاد الاخبار وما قررش انه يمشي هو لراسو ياتاكيهم، ولكن مشى عند زوس، وزوس هو كبير الالهة. قال لي شوف راه بعدا ما مشاش عند بوسايدون، تخيل معاكم مشى عند بوسايدون ترى روينه كحلة خونا محلف عليك جوج مرات وجيت. مشاو عند زوس قالوا لي شوف راه واحد خونا راه دا ليا رزقي من داري وكذا. زوس صيفط عليهم واحد الرعده وماتوا كاملين ما عدا واحد، اوديسيس. اوديسيس ما ماتش ولكن بقى معلق في واحد طرف من ال bateau وبقى كيلعب بيه المواج وبقى غادي. وهادشي ماشي حيت اوديسيس طالع على الزهر ولا صحيح ولا شي حاجة، لا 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 والو، غير هو لحقاش ما مني كلا سميتو زوس مني عرفوا بان راه كلا داكشي ماشي لخاطرو، غير كان غير قلبو الطاقم ديالو حن فيه زعما. غادي يبقى غادي متشبت بداك اللعيبة ديال ال bateau، وغادي يبقى غير الماء دايو. في هاد الوقيته اوديسيوس طلعت ليه الحياة في راسو وقال شوف انا ما غاديش نرجع، وبدات كتبان ليه ديك النبوءة اللي كانت قالت ليه اختنا راه بصح بدات كتحقق. في هاد الوقيته غادي يطيح عند واحد الحرية ديال البحر اللي هي كاليبسو. عاد باش عرفت هاد الكلمة ديال كاليبسو منين جات. هاد كاليبسو كانت واحد الحرية ديال البحر تمايا، غادي تشوف اوديسيوس وغادي تقول اوه هذا هو اللي كان في الطرواده وكذا، بعشقك انا. غتجرو لعندها وغتقول لي شوف انا بغيت نتزوج بك، انت راك زوين وعاطي العين وعارف ديك الشجاعة اللي درت وصلتني عليك اخبار وكذا، غادي نسترك وغادي نخليك تجلس عندي في هذه الجزيرة مخبي امن مرتاح. غادي يقول لها لا وانا راه عندي عائلة وخاصني نوصل وكذا. غادي تقول لي اسمع انت ما عندكش خيار، انت بتاعي انا، فهمتي؟ وغادي يبقى حاصل عندها في ديك البلاصة شي 7 سنين، بحال اللي ضرب عندها الحبس وصافي. في هاد 7 سنين غادي يشوف بزاف ديال العجب عندها في ديك البلاصة فين ساكنة هي، ومنها غيلقى ان ديك الجزيرة كانوا فيها بزاف ديال الطيور، ومني غيحاول يدوي مع دوك الطيور غادي يلقى بان راه كاليبسو مجوجه بزاف ديال الرجال، وكل مرة كتجوج بشي واحد وكيطلع لها في راسها كتردو طير، ومن تما جاو الانواع ديال الطيور. كاينين بزاف ديال ال species وببغيوات لعيبات تخربيق مشتتين تما، وكل واحد راه كان راجلها في الحياة ديالو اللي قبل. غادي يدوي مع واحد الطير، وهذاك الطير غادي يقول ليه البطالة خاصك تعلق الشاف، وغادي يعاود ليه اوديسيوس على مرتو وولدو. غايقول ليه الطير انا غنمشي لديك الجزيرة ديال اتيكا ونجيب لك التنقنيقه كي دايرة. غيمشي الطير وغيجيب ليه التنقنيقه، وهنا غادي نقول لكم التنقنيقه ديال شنو اللي جاب ليه. في هاد الوقيته اللي كان هو مسافر وهادشي كامل، ولدو راه كبار، فهمتي؟ ولدو كبر ومرتو كثروا على خطاب، قالوا لها شوفي راجلك محال واش غيرجع من هاد الحرب، خصنا تجوجو، خاصك تجوجو بواحد من الدوار عندنا حنا هنايا. كتقول لهم في الاول الرفض، وهما كيوليو شوية agressifs وكيوليو كيتلقاو لها بزاف وكيعطاكوها بزاف. هي ما كانتش مكلخه وما كانتش من العاكزين، طاحت على واحد الفكرة ان كل مرة كتصدرهم بواحد الطريقة. المرة الاولى قالت لهم انا بغيت ندير ليه كفن، وكانت وقت ما كتخيط لك كفن بالصباح كتشرقو بالليل وكتعاود تخيطو الغد ليه. واحد الوقيته قالت لهم انا راه بغيت ندير هادي، بغيت ندير هذا، وكنت كل مرة كتصدرهم بحاجة. في الاخر طاحت على واحد الفكرة ناضيه، جبدت لهم واحد القوس وقالت لهم اللي غيقدر يشيري من هذا القوس راه هو اللي غادي نتزوج به. هذا القوس كان معروف عليه واحد الحاجة، القوس ما كاينش شي واحد كيقدر يحلو اصلا من غير اوديسيس. علاش؟ لحقاش كان واحد من الاتليهات كان عطاه ليه cadeau، واوديسيس قدر يحلو وقال لي صافي ديالك بصحتك قدرتي عليها كخوت ديالك. صافي، وعرفات ما غيقدروش يحلوه vraiment. بنادم اللي كيجي كيدابز معاه ما كيقدرش، كتقول لهم انا بغيت نتزوج بهذاك اللي غيحلو من الاخر، وهكا كلمات الدعوة. فهاد الوقيته كان ولدو vraiment كبر ولا تا هو ذكي ومعروف في ديك الدور بانه عنده الحكمة وكذا، وكان معاشر مع واحدة من الالهات اللي هي اتينا. باش كنقول لكم معاشر غير كيعرفها معرفة، فهمتيني، بحال معرفة كبيرة. وكان كيدوي معاها وكان كيعاودها بانه راه باه موضر عليه وما كرهش انه يلقاه، وكان كيمشي كيقلب مرة كيحاول يجمع شي تنقنيقه حيت كان عنده احساس بانه باه راه ما ماتش. فهاد الوقيته اتينا غادي تكون déjà وصلاتها، بقى فيها هذاك ولد اوديسيوس، وغتمشي تدوي مع زوس وتقول لي شوف اعرض الله لما دوي لينا مع هذيك الحرية طلق لنا داك البطل. غيقول لها وصافي قدي من عندك. غتهبط غادي تدوي مع كاليبسو غادي تقول لها شوفي داك الراجل راه راجل المراة، خلي عليك يمشي في حاله، وضرب تماره وكلشي داك الشيء اللي كاين، وفهمتي. كاليبسو ما بقاش فيها هادشي كامل، mais ما يمكنش تقول شي حاجة عاوتاني مع الالهات. غادي تمشي عند اوديسيوس وغادي تقول لي شوف الله يحفظك الا ما بقى معايا احبك، انا راه غادي ندير معاك ربط مزيان، غادي نعطيك واحد اللعيبة تشرب منها وغتبقى ديما انت خالد، وانت شي حاجة فيك في شكل 7 سنين ما طلعتيش ليا في راسي، غادي نحس براسنا حنا غنديرو couple ناضي. وغادي يقول لها لا، غادي يقول لي شوف ليلى يلاه صافي ما بغيتش تمشي بحالك صافي غيرها، انا ماشي من الاولى، واخا هي كانت من الاولى ما عليناش. غادي يمشي وغادي يبقى غادي في ال bateau. وفي هذه الحالة من غيكون غادي في ال bateau شكون اللي غادي يضرب عليه طليله؟ بوسايدون، حبيبنا بوسايدون غيشوفو ويقول انت يا ولدي الذين امنوا، هاك بق بق، غيبقى كيشري ليه بالماج وغيحاول انه يغرقو. اصلا بوسايدون غيكون مصدوم ويقول انت كيفاش انت باقي عايش؟ الوقيته غادي تخرج واحد الحرية وغادي تعطيه واحد الطرف من الثوب ديالها اللي هو بحال قلتي ليه درتي هذا غادي تستر وما غادي يديروا لك الماج والو. علاش درت مع هاد المزيانه؟ حيت بقى فيها من الاخر، فهمتي، عرفات وكان مشدود عند وحده من الحريات وكذا وبقى فيها صافي. دار لبس لعيبات وبقى غادي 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 غادي، وهنا اخيرا غادي يطيح في واحد البلاصة اللي صافا اللي هاد البلاصة كانت في واحد المرفأ فيها باطوات، وهاد الباطوات كانوا vraiment هاد البلاصة معروفة على الناس كانوا كيبنيو فيها الباطوات، فهمتي، حريفيه، بحارة حريفيه، وكانوا كيبنيو سفينات عظيمين بحال هكا. وفي هاد الوقيته اثينا غتمشي عند البنت ديال هاد السلطان ديال هاد المدينة وغتقول لها شوفي، راه في هاد الوقيته اللي غتكوني تخرجي فيها غتلقاي واحد خونا اللي vraiment vraiment راه معدي عليه الايام، غتلقايه هو مقطع به الحبل وغتلقايه غير في المرصى ديال هذيك المدينه، تشاملي معاه تشاملي معاه، فهمتيني، وانا راه راضي عليك بنتي. وفي هاد الوقيته نيت بوسايدون غادي يمشي عند داك السلطان براسو ديال ديك البلاصة ويقول لي شوف وياك ولد الناس تدخل داركم شي واحد طلاب ولا مجرجر من ديك البلاصة، راني نسخط عليك وانت راك عندك الباطوات وانا راه عندي البحر. غادي تهبط في هاد الوقيته، غتهبط البنت ديال السلطان وغتبقى كتسركل في المرصى وغتلقى واحد خونا اللي مجرشل وغادي تقول ليه مالك اصاحبي على هاد الحالة، غيقول لها عاشقينا بشي حاجة العار. هنا في هاد الحالة غادي تقول غادي بغات تمشي في حالها، ولكن غتفكر الوصية ديال اثينا وغتقول ليه يلا معايا، وغادي دير القصر، وغادي دير القصر، غادي يشوف السلطان ويقول له شكون هذا. وهنا غادي ينطق اوديسيوس ويقول لنا راه اوديسيوس، ويقول له ويلي انت اوديسيوس اللي كنتي في حرب طروادة، ويلي سمعنا عليك شي الاخبارات وانت فرسان عظيم ودرتي المزيان في الحرب، انت راك في الدار الكبيرة. غادي يوكلو غادي يشربو وغادي يقول لي فين شنو بغيتي دير، غيقول لي انا بغيت نرجع لاتيكا، يقول لي شوف bateau ديالك على حسابي، غادي يركب bateau. وهنا اخيرا غادي يرجع لاتيكا من بعد 20 عام كيف ما قالت النبوءة. مني غادي يرجع غير لقى الناس تما انساوه، فهمتي، انساوه هو تغوفل ولات حالته حاله وتمرمد، وغادي يبغي يمشي نيشان، ولكن غيقول اولا خاصني ندوز عند واحد عشيري تما الفريدة، غيدوز عند واحد الفريدة ديالو، الفريدة ديالو ما غاديش يعرفو، ولكن غادي يطول معاه في الهضرة ويشرح ليه يقول لي انا واد اوديسياس وانا رجعت وكذا، وغيقول لي راه انا مرتك على الخطاب، وإلا بنتي دابا انت راه يقدروا يقتلوك غير باش يطمعوا لك في مرتك. وقال لي اما هي، قال لي غادي نحاولوا نلقاو شي حل. في هاد الوقيته غادي يسمعوا ولدو غادي توصلوا اخبار بان راه كاين واحد الراجل اللي هو يقدر يكون باه، وراه كاين عند الفريدة ديالو. غادي يمشي لديك الكاف وغيلقى باه، وباه حاول انه في الاول ما يقول والو ما يبين والو، ولكن حيت لحقاش شاف ولدو كبر وغاسينين ما شافوش غيتلاح عليه وغيعنقو ويقول لي انا راه اوديسيوس، وغيقول لي شوف الوالد كنت عارفك باقي حي، قلب الابن بقى صافي. وهنا غادي يعاود ليه القالب كيفاش داير، وغيحاولوا يخططوا كيفاش يرجع لعند بينولوبي وكيفاش يعيش مرتاح. وطاحت عليه الفكرة ديال انه يمشي ويتلقى في واحد الصف كيخطبوها، هما كل نهار كتحل هي دارها وكيجيو واحد الناس كيحاولوا انهم يقنعوها باش تجوج بهم، انت صافي جرب حظك. غادي يمشي وغادي يلقى شاد الصف، وبنادم تما كيشوف في الصف وكتعطيهم واحد الاحتقار، vraiment واحد الاحتقار، شافوهم موسخ وفقير، قال لي شوف واش هي ما قبلاتش من حنا اللي بعقلنا وبرزقنا وغتقبلك انت المبهدل. قال لهم انا ما خاسر والو، انا باغي نجرب حظي. هما ما عرفوش كيف ما قلت لكم. غادي يدخل وغادي يكون موسخ، وغادي تشوفوا هنايا بينولوبي وغادي تقول لي شوف انت بغيتي تجرب حظك، انا ماشي مشكل. غتصيفط وحده من الخدامات انها تدوش ليه، ومن غدوش ليه غتلقى الضربة اللي في رجلو. وهنا قلت لكم علاش الضربة منين جات، جات من ديك الحلوف اللي كان ضربو فاش كان باقي صغير. وغادي يدخل وغادي يبدا يدير ال test، كل ما يديروا ال test ما يقدروش يحلوه، هو غيشد داك القوس وغادي يتحل داك القوس. كيعطيو واحد ال challenge انه يضرب 12 سهم، كيضرب 12 سهم كاملين، وهنا بنادم كامل مبهوض. واحد من السهم ديالو اللي هو 13 كيجي في هذاك خونا اللي طلع عليه قال لي ما تقدرش تجيبهم. بنادم كيترون كيقول هذا مالو هذا، كيبغي يقلب على السلاحات ديالهم باش ياتاكيوه، ما كيلقاوش السلاحات ديالهم لحقاش ولدو تريماخوس، يا زعما تفكر السمية ديالو تريماخوس، سميه في شكل راه قلت لكم sexy mexicain شي حاجة بحال هكا. ناض حيت déjà خبى السلاحات ديالهم. في هاد الوقيته غتنوض واحد المطايفه كبيرة، فهمتيني، حقروا فيها بثلاثة اوديسيوس وتلاماخوس وهذاك عشيرو كاملين، قداو على هاد خوتنا كاملين. من مورا ماشي غادي يقتلوهم ويحبسوا، غيقتلوهم ويقتلوا حتى ولادهم والناس اللي كيجيو من عائلتهم، يعني العائلة ديال هاد الناس اللي déjà حاولوا يجوجوا لي بمرتو. وهادشي علاش لحقاش كان خايف ان من بعد نوض شي روينه يبغيو الاخرين ينتقموا ولا شي حاجة. المهم فهاد الروينه كاملة من سالات غادي يرجع خونا اخيرا مورا 20 عام لمرتو بينولوبي وغيتجمع مع ولدو. وهكا كانت الملحمة ديال اوديسي. قصة زوينة الصراحة تقال، واصلا معروف على الاغريق عندهم واحد القصص اللي vraiment محبكين، وفي الافلام والمسلسلات ما كنلقاوش هادشي، كنلقاو غير كيقتطفوا غير شي حاجات بحال هكا. So على الله يكون هاد اوديسي اللي دار كريستوفر نولان زوين. ما عرفتش من عام غيخرج، ولكن راك عارفين غالبا غتكون شي 2028 بحال هكا ولا 29. هذه القصة، هذا هو اول فيديو طويل غنحاول نعاود فيه القصص بحال هكا ديال الا جاب بزاف ديال التفاعل غنحاول نعاود قصص طوال. فاش غنقول subscribe و like، ناري وليت بحال دوك اللي كيقولك subscribe و like وفعل جرس. المهم راك عارفين. Bye.